حمار يقول رجال شايف فرخ ملثم هذا. هاي شوفه. لا ولا الشاب ولا الشاب. شوفه من حط فوق مال عمره 20 سنة، عمره 20 سنة. اي فوق القماره شوفه. هي القماره من كشفه. شوف شلون هي الدبة نفسها ذباها. شوف شلون ينزل هنا. شماغه كله احمر. طلع الصفحة الثانية، الكاميرا الثانية. بس لا لا اللي كمل. هو راسه بس يطلع.